Salam alaikum. Voilà. كيف ما كنا هضرنا قلت لك à partir de mardi inchallah غادي نبدا ندير des vidéos sous forme de chapitres. Donc اليوم غادي نبدا بشابيتر 27. وقفت انا مع الجروبات في شابيتر 26. تقريبا غنخدموا شاك جور ان شابيتر. ابري ندوزو لدروس اللغه. تقريبا غادي نوقف في شابيتر 30. Puis les cours de langue. Et pour finir نخدموا production écrite, quelques modèles, quelques exemples, la procédure à suivre et tout ce qui va avec. Bon, انا كيف ما قلت وصلنا شابيتر 26 مع كاع لي جروب. مي قبل من اونطامي شابيتر 27 غادي ندير ان بتي ريكاب على شنو وقع في لا كونسيرجوري. بون افون سا نهضروا على ان بتي بو على الديرني جور دان كونداني. لو كونداني اللي عندنا غيدوز 3 ليو. غادي يدوز بيسيتر، لا كونسيرجوري او لو بالي دو جوستيس، و اخر ليو لوتيل دو فيل. بون في بيسيتر غادي يدير لي من شابيتر 1 حتى شابيتر 21. فوالا وصلنا دابا لا كونسيرجوري. في دوطخ فيديو ان شاء الله غادي ندير اون فيديو سبيسيالمون باش نهضر على بيسيتر. نديرو ان بتي ريكاب، ان بتي ريزومي باش الناس اللي ما كانوش كيجيو ما كيقراوش عندي في لي كور اي تو يفهموا ان بتي بو سكي سي باسي في بيسيتر، يعني من شابيتر 1 شابيتر 21. Voilà. Donc maintenant parlons de la conciergerie. كيف ما قلت la conciergerie بدا ليا من chapitre 22 chapitre 47 مزيان. Alors 22 هنا هضر لي على un petit peu le voyage اللي دار من بيسيتر لا conciergerie. هذاك لو ديالوج اللي كان بينه بين لويسيي اللي كان un petit peu un dialogue اللي كعا فيه لو كونداني. لويسيي باش يتصالح معاه عطاه sa tabatière يعني لو طابا، مي مالوغوزمون ديك لا طاباتيير طاحت في هذيك العربيه اللي كانوا جايين فيها. فوالا وصلوا لا كونسيرجوري سي لا شابيتر 22. ان بتي بو هذا هادشي اللي وقع في 22. 23 غادي يبقى في ان كابيني حدا الكابيني ديال المدير. 23 وصل لا كونسيرجوري غادي يدير اون رونكونتر مع ان فريوش. هاد لو فريوش غادي ياخذ ليه سا غودانغوت. غايقول لي بغيت لا غودانغوت ديالك، انت غادي تعدم ما عندك ما دير بها. دونك عطاي لي انا باقي عندي 6 سيمين غادي ندوزها في بيسيتر، نبيع هذيك لا غودانغوت ونشري بها كارو، نشري بها دو طابا. هاد لا غودانغوت سي اون فيست ان مونطو كانوا كيتلبسوا في هذيك لا بيريود. كانوا كيلبسوا غير لي جون ارستقراط و لي جون ريش و لي بورجوا لي ماركيس. Très bien, ça c'est pour chapitre 23. Chapitre 24, هنا le condamné va exprimer sa colère envers le frioche. غادي يعبر على الغضب ديالو على الفريوش حيت خدا ليه سا غودانغوت. 25 هنا قال لك غادي يديوني لون سيلول اللي كيسميوها هما ما شومبر. مني يدخلوا يعني الوقت اللي غادي يبقى باش قبل ما يمشي يتعدم. غيدوز تقريبا واحد 5 اور ولا 6 اور في ديك لا سيلول اونتر بارونتيز سا شومبر كيما قال هو. وتما غادي يطلب منهم غيقول لي معطوني لي مويان بور écrire اون فوي اون طابل اون شيز و ان لي. فوالا وغيبقى معاه ان جوندار في هذيك في سا شومبر اونتر بارونتيز. 26 هنا il va un petit peu penser au sort de sa fille. يفكر في المستقبل وشنو غيوقع لبنته. و سي كو فوالا غادي تكون لا في دان كريمينيل زعما aux yeux de la société. و فوالا كيقول لها فوالا كون tu vas grandir غادي تلقاي طون بير ان كريمينيل وغادي زعما اسكو tu auras honte et horreur de moi. واش غتحشمي وغتفكري انا شنو الماضي اللي خليت زعما الذكرى اللي خليت لك. هذا هو شابيتر 26 يعني le condamné va penser à sa fille. Bon, maintenant parlons du chapitre 27 فين وقفنا كاملين. هنا في الشابيتر 27 انا غادي نشرح و après غندوزو نقراو ensemble. Donc prenez vos romans وجدوا chapitre 27. Alors هنا في chapitre 27 هنا غادي لو كونداني غادي يهضر على لا غيوتين. لا غيوتين هي ديك الآلة لا ماشين اللي غادي يتعدم فيها. Bon, parlons de la guillotine. La guillotine, c'est une invention اختراع ديال الدكتور غيوتان. بون قال لك زعما كومون هنا لو كونداني غادي يتسائل زعما كومون اون مور، كيفاش غنموت. ما عرفش زعما كومون لي شوز فون سباسي. بور لا غيوتين شابيتر 27 تا هو ساهل. فوالا بور لا غيوتين هذا هو الشكل ديالها. فوالا
c'est une machine qui fait les condamnés qui sont sur le ventre qui دخلوا لهم راسهم في هاد la partie. Voilà, donc هنا le condamné غيهضر على هاد la guillotine. Alors on va prendre le chapitre 27. Alors chapitre 27. Donc on y va, غادي نشرح الكلمات كيف ما موالفين. Encore si je savais comment cela est fait et de quelle façon on meurt là-dessus. قالك زعما ما عرفتش كيفاش كنموتوا لتحت، يعني كيدوي على الجيوتين تحت ديك القرطه، داك الموس، داك السكين اللي كيكون في لاغيوتين. مي سي اوريبل جو نو سي با، يعني شي حاجه مرعبه ما عارفش كيفاش. لو نون دو لا شوز اي effroyable، يعني سميت شيء كيخلع. Et je ne comprends point comment j'ai pu jusqu'à présent l'écrire et le prononcer. زعما ما عرفتش قالك لحد الان كيفاش قدرت انني نكتبها ونطق، يعني لا غيوتين. La combinaison de ces 10 lettres، يعني التركيبه ديال دوك العشرة الحروف. لا غيوتين اللي جمعتي الحروف ديالها غتعطيك 10 ديال لي لتر. Leur aspect, leur physionomie est bien faite pour réveiller une idée épouvantable. زعما الشكل ديالهم داروا باش يحيوا واحد الفكره ماجيك، زعما غرونديوز. Et le médecin, voilà le médecin اللي كنا هضرنا عليه قبيله، le médecin سميتو غيوتين. Et le médecin de malheur qui a inventé، اللي اخترع الآلة la chose avait un nom prédestiné، يعني سميتو كانت مكتوبه انها تكون لشي حاجه بحال هكا. L'image que j'y attache à ce mot hideux ça veut dire قلنا horrible et vague indéterminé، الاسم زعما اللي كان غير محدود. Et d'autant plus sinistre ou كارثي catastrophique. Chaque syllabe est comme une pièce de la machine. J'en construis et j'en démolis sans cesse dans mon esprit la monstrueuse charpente. زعما الآلة كنبنيها ونريبها في راسي كي غتكون، كيفاش غنوقع، زعما شنو انا زعما كيفكر بروفونديمون كيفاش غادي يتعلم. Je n'ose faire une question là-dessus, mais il est affreux de ne savoir ce que c'est, ni comment s'y prendre. زعما ما كيفاش غنتعامل، شنو غادي ندير. Il paraît qu'il y a une bascule et qu'on vous couche sur le ventre. Une bascule هذيك الخشبه طويله اللي غادي ينعسوا على كرشو. Ah, mes cheveux blanchiront avant que ma tête ne tombe. زعما قال لك شعري غيشيب قبل ما نتعدم. Ça bien sûr c'est une hyperbole. هاد الدروس ديال الفيغور دو ستيل غادي نشرحهم ابري. Bon voilà, une fois تفرجوا في لا فيديو laissez-moi vos commentaires ou vos demandes. خليو لي شنو باغي ان شاء الله ندير في لي بروشين فيديو ان شاء الله. والله يوفق الجميع. اي حاجه مرحبا.